فال partie اللي فاتت شرحنا شنو هما les variables وشنو هما les types ديالهم. دابا نزيدو شوية ديال المعلومات اخرين وغندخلو شوية في les détails ديال les types. Donc اول حاجة كنا بدينا ب le type int اللي هو رقم كامل، رقم ما فيهش الفاصلة. Donc اشنو نقدو نديرو بهاد الارقام الكاملة؟ كنقدو نافيشيوهم في la console بحال اللي درنا المرة اللي فاتت، نقدو نديرو لهم عمليات حسابيه زائد، نقدو نديرو ناقص، نقدو نديرو قسمه، ضرب، et cetera. نقدو aussi نستعملو les parenthèses بحال في العمليات الحسابيه ديال ال maths. ونقدو ايضا نشدو شي variable وعاود ما نديرو فيها une valeur نيشان بحال هكا 40 ولا 10، نقدو نديرو فيها ال valeur ديال variable اخرى. Donc نعطيو مثال، الا جيت هنايا وكرييت واحد رقم 3، نقدر نجي هنا وندير رقم 3 تساوي، عاود ما ندير فيه نيشان رقم، نقدر نقول ليه نقل ليا شنو كاين في رقم 1. Donc هنا الا جيت بغيت نافيشي رقم 3 غادي يقول لي تساوي 40 حيت نقلت la valeur اللي كاينه في رقم 1. Donc كنشوفو هنايا قال لنا تساوي 40 حيت نقل شنو كاين في رقم 1. قد aussi نجي نقول ليه شد هاد رقم 3 دير فيها la valeur ديال رقم 1 زائد رقم 2. Donc هنا هو غادي يفهم بلي خصو يدير 40 زائد 10 وغادي يعطينا هنايا غادي يعطينا 50. Voilà. Donc قلنا نقدو aussi نستعملو les parenthèses بحال في ال maths. Donc هنا مثلا الا جيت قلت ليه هنايا درت نيشان fois deux، شي fois ولا عملية الضرب في l'informatique هي هاد النجمة هادي، d'accord. Donc هنايا fois deux، الا جيت كتبت ليه بحال هكا افيشيت دائما رقم 3، شنو غادي يدير؟ غادي يشد رقم 2 اللي هو هاد 10 وغادي يضربها في 2، عاد غادي يزيد عليها 40. Donc يعطينا 20 زائد 40 يعطينا هنا 60. OK، الا بغيت نقول ليه شد هادشي جمعهم عاد ضرب في 2، كنزيد les parenthèses. Donc les parenthèses في l'informatique كيخدموا بحال les parenthèses في ال maths tout simplement. هنا غادي يدير 50 fois 2 وغادي يعطينا هنايا 100. دابا دويت لكم على زائد وناقص وفي، ولكن ما دويتش على القسمة. علاش؟ حيت فيها واحد اللعيبة مختلفة بالنسبة لهاد int. الا بغيت مثلا ندير 3 على 2 par exemple، مثلا 3 على 2 نقول ليه انت قسم ليا الرقم الاول على الرقم الثاني، نديرو القسمة بحال هكا هاد slash. Donc رقم 1 مقسوم على رقم 2، الجواب الصحيح هو 1.5، ولكن هنا ما غاديش يعطينا 1.5 الى لونسيناه. علاش؟ حيت هو هاد الارقام اللي كنخدمو بهم هنا c'est des entiers، يعني ارقام ما فيهاش الفاصلة. هو شنو غادي يدير؟ غيحسب 1.5 وغادي ياخد غير داكشي اللي قبل من الفاصلة، يعني غادي يعطينا 1 كما كتشوفوا هنايا. هذه كتسمى القسمة الكاملة او la division entière. Donc كيقسم ولكن كياخد غير ما قبل الفاصلة. دابا كيفاش نديرو نحلو هذا المشكل باش يعطينا فعلا 1.5، باش يعطينا الجواب الصحيح. Donc باش نحلو هذا المشكل ما خصناش نستعملو les entiers، خاصنا نستعملو واحد le type اخر اللي فيه الفاصلة واللي هو float. كاين هذا النوع float وكاين نوع اخر سميتو double ولا double بالفرنسي. بيناتهم واحد الفرق بسيط غنكتبوه في ال description، ولكن هنايا هاد الساعة ما كيهمناش بزاف، نقدروا نستعملو float ولا double غيعطينا نفس النتيجة. Donc هنا float قلت ليه يعني هاد الارقام هادو كيحتملوا الفاصلة، يعني هنا ملي غادي نلونسي غادي يعطيني 1.5، وهذا c'est حتى هو type من les types ديال les variables اللي نقدروا نستعملو. Donc هنايا كما كتشوفوا عندنا 1.5. وهاد le type float ولا le type double نكتبوها هكايا. حتى هما فيهم نفس العمليات ديال int، donc نقدر ندير لهم زائد، ناقص، قسمة، ضرب، هذا. Donc صافي، هاد double، float، int كي كاملين كنخدمو بهم الارقام. دابا ندوزو لواحد النوع اخر، ندوزو للنوع string. string ما كيعنيش داكشي اللي في بالكم، كيعني chaîne de caractères اولا جملة اولا كلمه. دابا نخليو هادشي هذا الفوق وغنديرو هاد النوع هذا اللي هو string. غندير string ونسميه هنايا، نسميه جمله. نقدر نجي ندير point virgule ونرجع سطر، ندير جملة تساوي، اولا نيشان ندير جملة تساوي. هنايا الا بغيت نكتب ليه نيشان شي حاجة hello مثلا، ما يمكنش، خاصني ندير ليه هنايا les guillemets ولا les doubles quotes comme ça باش كيعرف بلي هادي c'est une chaîne de caractères اولا جمله. Donc هنايا هذا هو النوع string، نقدر ندير فيه الحروف، الارقام اللي بغيت، ولكن كيعتبرها كجمله، ما كيعتبرهاش كرقم. هاد string هذا شنو نقدو نديرو بهاد النوع هذا اللي هو string؟ نقدو نافيشيوه حتى هو. Donc هنايا بحال هكا، دائما l'affichage system.out.println. نقدر نجي هنا ونقول ليه afficher جملة. حيدو هادشي هذا باش ما يبرزطناش. غادي نلونسيو، هنا غادي يكتب لينا hello. دابا اشنو هما العمليات الاخرين اللي نقدو نديرو ب les strings؟ نقدو نافيشيوهم، نقدو aussi نديرو لهم عملية زائد. دابا نشوفو كيفاش نديرو لهم عملية زائد. هاد عملية زائد في les strings سميتها la concaténation، اولا ما عرفتش ب l'anglais concatenation ولا لا. La concaténation يعني كنشدو كنلاصقو جوج ديال الجمل. يعني انا مثلا كتبت ليه hello، نقدر نجي ندير واحد الجملة اخرى نسميها شي حاجة هكا بليده تساوي، ندير شي سميه هنايا احمد مثلا، نجي هنا نقول ليه ملي بغيت afficher ليا جملة زيد عليها السميه. فهمني؟ غادي نلونسي، غادي يكتب ليا hello احمد. Voilà، وكتب لنا hello احمد. الا بغيت نزيد هنايا l'espace بيناتهم نقدر نزيدو هنا في الاول ديال هادي، اولا نقدر نزيدو في الاخر ديال hello. كان غادي يكتب لينا hello احمد. Donc هنا عملية زائد الا درتها على les strings كتلاصق ليا الجمل بهذا الترتيب هذا اللي عطيتو. هنايا يكتب لنا هادي مورا هادي. نقدر نلاصق plusieurs، نزيد مثلا كلمات اخرين نزيد نلاصقهم هنايا. راه ماشي بالضرورة كلمة واحده، نقدر ندير هنايا نزيد كلمة اخرى، مثلا ندير hello C. هنا غيكتب لينا، نزيد واحد l'espace اخر، غادي يكتب لينا hello سي احمد. Donc هنا نقدروا نديرو بزاف ديال الكلمات، نقدر ندير غير حرف واحد حتى هي ça passe. هنا يكتب لنا hello سي احمد. دابا حنا فهمنا شوية هاد les strings، الجمل ولا الكلمات. غنزيدو واحد النوع اخر حتى هو من الانواع ال primitives اللي كيسميوها الانواع ال basiques ديال ال Java، اللي هو النوع كيسمى booléen. كتبو بحال هكا booléen. Booléen شنو هو؟ Booléen هو صحيح او خطا، هو فيه غير جوج ديال les valeurs، ما نقدرش نكتب فيه اللي بغيت. نشوف دابا الارقام نقدر ندير اي رقم بغيت، les strings نقدر ندير اي جملة ولا اي كلمة بغيت، ولكن les booléens ما يمكنش، كنقدر ندير فيه غير صحيح او لا خطا. نكتب ليه هنايا booléen my booléen مثلا، هذه هي سميتو. هنايا نقدر ندير فيه يا اما true اللي هي صحيح، او لا false اللي هي خطا. Donc دابا نقدر حتى هو نجي نافيشيه. نكتبو هنايا my booléen، وغادي يكتب لينا هنايا، يكتب لينا false حيت انا عطيتو la valeur false. دابا هو شنو كنقدو نافيشيوه. دابا علاش كيصلح هاد booléen؟ اجيو نلعبو بهاد booléen واحد شوية. عوض ما نعطيه la valeur نيشان، غنقول ليه قارن ليا واحد اللعيبات. نقول ليه مثلا باش نبقاو في هذا المثال اللي عندنا، نقول ليه واحد الحاجة بليده اللي نقول ليه قارن ليا هاد الجملة الاولى مع هاد السميه، قول ليه واش هادو بحال بحال. حنا كيبانوا لنا ماشي بحال بحال، ولكن نسولوه هو نشوفو واش يعرف. نقولوا ليه واش جملة تساوي. دابا الا بغينا نقولوا ليه واش تساوي، خصنا نديرو جوج ديال تساوي. هذه هي اللعيبة في la comparaison. الا بغينا نكومباريو هاد جوج ديال الارقام، ماشي ضروري les parenthèses، غير باش ننظم. الا بغينا نكومباريو جوج ديال الحاجات، يا اما ارقام يا اما جمل يا اما نيت booléen، اي حاجه، كنديرو هاد égal égal باش نقولوا ليه واش هادو متساويين. هنايا غادي نلونسيه وخصو هنا يقول لنا راه ما متساويينش، راه هاد الجملة ما كتساويش السمية حيت كل وحده مكتوبة فيها حاجة في شكل. نشوفو هنايا فعلا قال لنا false، خطأ، هذه لا تساوي هذه. الا جيت هنا كتبت ليه نفس الحاجة، الا جيت هنا كتبت ليه نفس الحاجة، هنايا جملة وسميه عطيتهم نفس la valeur، هنايا الا قلت ليه قارنهم ليا غيقول لي true، حيت هادي تساوي هادي، هادشي اللي كاين هنا يساوي هادشي اللي كاين هنا. نقدر ندير نفس الحاجة في الارقام، نقدر نجي هنا نيشان نقول ليه واحد الحاجة هنايا، واش واحد تساوي جوج، غادي يقول لي طبعا يقول لي false. Voilà، donc هاد booléen كما قلنا صحيح او خطأ. Voilà، هادو هما الانواع اللي basiques اللي كيتستعملوا بزاف في Java. قلنا النوع int الارقام، النوع float والنوع double الارقام اللي فيهم الفاصلة، والنوع string les chaînes de caractères او الجمل او الكلمات، والنوع booléen اللي هو صحيح او خطأ. Voilà، هادو هما les types اللي basiques.